شرقيطي جولي واس هو تفات أفم الدنيا كلي شرقيطي جولي واس هو تفات أفم الدنيا كلي كل ومكيوف البناس ومصفر وميليلي سيولي تفات ثبات كل ومكيوف الحال في والنصب صيدان الفرح بالزهو يمال سيولي تفات ثبات كل ومكيوف الحال في والنصب صيدان الفرح بالزهو كلاس الواي نطغي وانت نحنيف كشمود بارتيا فافاس خبر لفافاس خبر لفافاس يعني يتكلم اس الواي من ملي كيبدا المونداي درا تاكيد المونداي اللي تمزوالوت لا الموندات اللي قاعده ليا كان نو الموندات تاكيد تمزواروت مي تاكتيفير دو خبر لو فافاس صافي لونطون السياج ناسيونال ديال الجزائر مداكي هذا الموندات تاكيد تمزواروت مونداي في تايوان تاكيد تمزوالوت الموندات تايوان تاكيد تمزواروت ان شاء الله ماشي تاكيد تنقرض والله مازال عاقدين ثورة مازال يلقى قدنوا على غرسة يلقى الزرع لا باز يلقى يمكن يتدور شوية الشعب نتا والو بارتي فرما لي الشعب يفغاي مازال بغانا دوغالا يلقى ثمشورة هي بارتي دا غني كاميم نتا كاس القدر ني يعني كتكون دين من انا كتقيم الدين غتبدل وتخدم ضرايني الهانه وتخدم ضراين هكذا زمرنا كحبسن زمرنا. دونك vous êtes militant discipliné du parti. Je suis militant discipliné. Si جدي بابا يما دي بي 62 بابا إلا ديال الكيرا ديال لافالان ومن بعد سميت ديفا بابا يعاود يفا على فافاس وخامنا دابور يفا عمي وما قارن سوم سعيد سنين تاكل الغشيمدا إلا بابا يما وجدي يسن سي الحسين يتحمد تذكر ربي يسر الخير. مسألة حسوم كني الفريق ديك اللي قالوا بورتاج كي نخدم في ثمانات كين ثملاح ثمانات نحنيف دير يدنا سكن ضد يا ماري ولدي تولينا ماري يثيلي زرين لابرتي فيها ما يبكي يمثلا دا شو يخدم ديك الشينيا ديال الموندايا كينيك دا شو يبكي يدي ويض خدمت الدكانات معنا الزمرة يدينا غير لاد كرا بوال لاند كرا بوالن لكن ذي ثغيوان تاكين حنيف فم كرا تغيوانين النظام ديال زمرات البويرا ما ديال الولايات دوبرتنا ديال الولايات النظام لاند وغورن ديال السقومه ياكي كتيني ثغيوان تاكين ون ديال التغيوان يعنان يوغورنا كين داخل نتسقامو تاكي تعرفان تغيوان شنو هاد المسألة فاش تاكي هذا الصح تغيوان تنحنف ودخل الفرع تغيوانين الغاريجيو كنا يتسيلي البلوكاج اما كنت على مثلا من زو دي فيغارا و بارتي دو اف اف اس ماجوريتير الى بارتي لافانا الى البيتي الى لافالان ساير شويه البلوكاج صورسن سكواسن زوارو بريسك يروح البلوكاج المي اذا سكواس ويسين يتسرح شويه البلديه يعاود دوزيام فوا ثلاث بلوكي يعني باش تحسبها الموندا كيلو خدمها بيبري 3 زون 2 زون ادمي ديال علي ثما هويه راح ناخذ البلوكاج. مثلا سلوايت ذاك الافافاس ولدي في غالا نتا في ماجوريتير دي ثيوان تاكيم معنا غادي كشتيني عقلك ذا سلوايت غيوان. انا في غد سليفوان ساعه بزاف ليفوان في لي بارتي نيران نكوني نسعى وقتني 944 فوا الى لافانا يدي فان 750 sur combien en tout نسعى ذاك 5000 6000 فوتون
مي الوقت فوتين 3200 سبري فوتينا الغاشي بزاف مي كاميم على فافاس يفقد السين لي سياج ابري يتبعد لفانا السين لي سياج لافالان السين لي سياج لير سي دي سيوان البيتي سيوان لارندي سيوان مي يكني لا النومبر دو فوا يكوني مزيان يكوني ديوين لا بريزيدونس. دابا يكشتيني ذا شنو السبب اللي بلوكاج في تخيوانتاكي؟ شارك دنيا البلوكاج بالك المخلف بوليتيكمون لو غنكوني العرش القبائل نتمحس هذاك كي قال انا اي غير ما تشي دنك اي غير كتش هو اللي نات دايت منقلات مور اللي غور تسيلها توجور خدمنا المشاكل ومن بعد كوماسين سيرو تري دو كونفيونس خاطر ديجا يون السن الفوت بالذات السن الفوت مساوال لكن انا سي عدا المير دو اف اف اس ينتقد يون الناس نخمرو تري دو كونفيونس يعني ولا عادي يخدم ولا عادي يخدم يون المواكير تري دو كونفيونس مي خدمن دي ليبيراسيون وزلنا في روتري دو كونفيونس معني الوالو سني دار بفريد بالك ربما يزرى الملكي ديال اف اس دا خدام يزرى ثم كي يذكر الشعب يزرى يم كي ذكرى ديال الجزائري تيليا ولكن تغاضي ثمورتينو تغاضي لا كوميناكي وسي دار غورس سيون وحشير النيف خاطر يغار ولان المياري عدال زري غير هاد سنادين الحوايج ولا عاوننا راه ثمورتاكي كايني وسيغ ديكزاكتومون بالك اخترع سي الجيفيو يتسرع سي الجيفيو بالك البلد ديالك نرد ذاك اللي بلوكاج معنا ذكرنا نولا نسقسى الغاشيه ديفنا كشتيني ذكرنا نولا اين يتواخذ من مع ذا كيان بدال نغ دي خامنا كيدلس مع ذا خام تزمرت دي سونتر دو سونتي زوين نظام تاعنا نيتو ام كي تيوض كشتيني كغاسك كيدلات شويه البلوكاج ام كي تبض كن تيوض على لا رياليزاسيون دي بروجي كاين ورجي غالا لي زيلو الدنيا دين كاين فوتين في لي شاب يسوي يعني لو الشعب اسمي زرق الشعب يتعاون يزرع الخدمات تسدو يمجوها تعاون نيار ونشوهد تعاوني لان الشعب يتعاون وسراجو راه كاين ما يسد لي لوني باش نخدم مي كامام لا سوا غاسل تسكين بيان سور سوا غاسل لا لي زيلو يدان ديما بريزون تعاوني مالغري ولا شي نسول التيرا مي زمريون ماشي المسؤول التيرا كان كيعاون يتعاون في جهه النظام يتسد يتيلي دي ليبيراسيون يستنيا مالا نخدم بروجي كان فلان قرننا دوني داكوروني افيك توا مي لا لي جيلو نظن تساسنا راه تسن كان سابوتاج هذا هو انا كاينين خدمه راه على الجهه هنا خدمه على الجهه كاين الى اتباع راه انسان في رايك شغل خدمنا كاع اذا انا قلت تزوار بالك المخلف بوليتيك لا راني تكشمنا ديوث نكوني ذاكي ثوال شغل نتو دار شغل النيف كل يوم هذه خدمي تدرت نسن كاين الحمد لله كل فاره تدرت بالك تزرم انا نسيد نعدا نكما سيد سكازرو مزيان تدرت يبعدنا كي لا كومي ومن بعد نفقد صغار كاين ولاش تدرت ورتو شي غاره إذا قلان قدري من تسكني البلدية وتسعرك راه لي ريشاس تسعرك راه لي كوميرس يستكشم ندريمن نتراجو كان ما كنت واثرة نتزل على الولاية نتسرد باش نخدم لي بروجي مي لي بروجي كاين فرقنا كني لاق الحال وين راك دينين بلي المير يضبر في بروجينا يفكاتي فلان مرحبا يسنا دينين بلي تخم داكا كاين دايور اسنا مزوارو ني اسمي لا في غرض المير او ندجاين بروكيراسيون ويفغوني لي المير لا راهو تدرتيو راهو تمورتيو ناس ندجا لا بروكيراسيون كاين ما الا ماشي المير هاد روحها او ندجا لا بروكيراسيون نستحكم سي ولدي ولكن ما اللي غدا المير القيم اي فينالمون هذا الصح كني الى الحال يوعد جميع كان قالت شي وين داكي لا بروكيراسيون ايوا شغل مازال المير
ماذا الميرا تقيموا ما ماشي الميرا تجي لا بروكيراسيون مع انا ملي تساول لنا داسر راه متفاهمه راه كاين تاكي نتفاهمها ماذا المير زعما غا الدبره ساعه لي بروجي الكروينو يمكن يخدموا اونتربرونور اللي هذه اونتربريز دو باتيمون يخدمها ديال الجزائر ساعه ان كوميرس الوغ ما الى المير يحتمي لحال هذا الساكريفير في الشعب كنا هاد عيونا غتجي الكوميرسينو تجي خاميو ديال الجزائر بالك هاد التوالام ماشي داك كيصدها ما كاين واحد يمن يصدها هذاك هذا هو الجهه ديال الجزائر معناه شي المس كاينين الميس لا ريجيو كاين يعني دايور كاينين الميس نتم مزياف غادينا كاع نتعامل يعني دار ديال لا بلاصني ديني الاولى الميس لا ريجيو كاين سميتو سي خلال الغاشي بالك وين السيناره مقران السننيين على السنني مولانينو مين كاين خلال الغاشي السيناره ولكن ناس الماد المير هذا القيمه جو ساكريفي بور في كتجي على حاجه تجي على ليماج يهضر في اللي يهضرنا في ثروه حنيف بغا نداولنا تري بيان لا شو مي دلان وقلنا كاين خدمنا كاع نزرا ذاك الماشي كان الذي ثروه التازور زمرا ثروه حنيف زمرا الفكيه ام دياث النظام كان تايوان النظام ام حزار ام ثروان النظام الا دوكورا كاع المخالفه كان يدير وكذاكي الفرن الغاشي اذا شو تيغريك ريلين غير les élus du peuple qui sont là avec toi et puis que tu vois même un consensus non tu vois même un climat ou même ensemble باش تيغريك على كذا تيغريو les élus كاسنيني الى قد سليم دي خدام انت لا تحسب كوي قال انا مرحبا يسول وغاس مخلف ديال العقليه مخلف بوليتيكمون ميزدوك لا عيون وخام اما ثمثل غاس الميزاف ديال راه معنيه نتصاب كون وخا ما نهضر فيهم وخا ما الا نتمشحين كتشينين غالا ذنكينين غالا لي زيلو مي كذاكي ونتعاون على الشعب وتساسنا راه في الدن المير نغاد في الدن ديال الشعب نسن كاين راه وريسي كالابال لي زيلو مي كذاكي الدول العالميه ماذا سقسيك لينا غنمشي تصاوب تساعدات لي بروجي اللي كدرا لي سيرفيس دو ولايه ساعدينا كي ديليبيراسيون هناك مسليات كان شي تعرفوا واش تاكل لا لي ديليبيراسيون تعديت نورمال خاطر سنا منزو نسعى سين لي زال جوان دند 2008 2009 ومن بعد يضراد البلوكاج نعاود السين لي زال جوان النظام يتعاوننا نغ شويه الشعب هضرنا في الناس تعقيض الناس عاونت الميراكي خدمت هكا ولا ولايه الوالي سيرفيس دو ولايه عاوني اكني لا الحال عاونيك دون لانتيري دي سيتويان لانتيري دو سيتويان البلديه دا شو ملي تقصد هكا كوم بروجي ديال 5 قروي تخدموا افون لا فين دو طون موندا الموندا ثورا ان شاء الله الليسي تعدمت في الليسي ظليت ولمت ان شاء الله غادي ندير موا سبتمبر هاكي ولي بروجي لان ثوالطنا نتكمل الا وين لي بروجي عرفنا ضراره ورنا غام بروجي نتخمم للسوق الكرو جوينا وكارفور لوتوروت يحني فيه بساوي ان شاء الله يوفق ربنا ووضع نخدم السوق ني باش البلد ديالنا تسوق تسعو شويه لي ريسورس المير ماشي نرجو كان الولايه نرجو الدوله في كيدريم يعني اللي نسعى شويه المدخول نخدم السيس السوق كيما يسدد كارفورني نتمنى يعني نخدم نسكريا سكواسا التيران الشعب يساد هذاك يقبل دفكنا كل مرشح خاطر نكون حني في زريض التيران اوكسي بريفي ناغ فوريستي مسس الوهيات يا ينستل سي ان سامبول دو خدمت في السوتا في الكامت تلقيت غازي في المسنا حنيف ولا ذاك لانستالا كان ان بو ديغرادي وندوس على كاسي كثير لاستعمل لاستالينا لاستالني والله راه مكانني وقعدت توشيغا في الجات لاستالني ورنا دي بروجي مثلا يلوكوني ولا يظلين هاكي بروفيسيونال لو يدي بروبوزي ناس نسترسدنا
نخدم دينا ولكن لاستلني غادي تستوشي مي لي ديكراتي اللي ديكرادي لي سيتويان باش داز لنا تنعيود ودوزي لنا راه شيني سي سويك ذا سلواي هو تاكي تساك داك تكتي باش كنساو توساد لي ديني هضره لاستلني تنخدم كني لاق الحال ندوار الا نخدم الحاجه راه ديفكنا تايوان تنحنيف سيس لاستلني ان شاء الله فمرتي كي لو كان داك دينيغ مس السوم صباح شيني ذا سلواي تايوان تاكي المونديال كي 2007 راكا السلام تكمل بوركوا با اسكو كيني فرض كان تكمل المونديال مي غاك زمرا نقدر لا ريبونس ذكي لا ريبونس داس صغور الشعب قبل زمرا تديني مي زريع لاباز الشعب ناندا تقيمض انا ابارتي انك تقيمض ربما نفكر راي نايمير صح هذا شنو ذا وليك ما تغريك يوجدود الشعب كين تملاح الشعب نحلف شو الشعب نحلف كاين سنديني لي بروجي تسند بعد ثوره من ساعه لو تيران نيويد لو تيران ساعه واحد 14 هكتار نسعى سونتر دانفويسمون ونعدارا غردينا غورس نسعى 10 هكتار نداني عبد الفكان لي فوري هذا لي جون ان شاء الله هذه اللي تسعونا كل خدمه وهاد الصغرنا خاطر المراكين 5 سنين كاين ولي يخدم راه لكن يدينا وقت شنو يخليو يتريكوبيرا 50 سنه 5 سنين مستحيل هاد ريكوبيرا 50 سنه الا نعرف فيها يمكن نقلع ثورة 5 سنين ان شاء الله نخدم اين ومين زمر ما نكمل دي تقريبا نحني فنكمل اين نتمني اين نتميز اين دنيوين قرينا لي بروجي مور نكمل ان شاء الله ويد بلدي ياسن نكمل وتسعونا راه خزافيت ديال البلديه وكرهنا لا تدارت هذا كملين كوين العالي ان شاء الله كاين المزيان كاين يقلان تورا اكتوالمون سي دي شومور لا شون يتيريك سيد الروس المزيان الا ندي شومر نكوني دايور البروغرام ديال اف اف اس مزيارو ميدوسيا ناس والهار لي جانا تنعاون يمكن يسكميديو ظهر ذاكي نسعى بيبري واحد 80 بيرسون يدقرا هرداك على البلديه نوفاد يخدم من ذاك ورا عندنا راه تيتولار نسعداثن نسكش مدي خدام من ذي جديدين نسكش مد 45 كيلو تيكلتا كي نسكش مد 7 ورنا لي كونتراني لايجي يدايس ورنا بيبري واحد 300 راه حنيف تسعى لي جون بزاف تسعنا اكثر 600000 كل يوم ياوي اسنا مزكارو الفرقيات تولي 6 موا نتبدي لا ليست ولكن تولي لا ليست 2 زون 2 زون تبدي لها يعني سميت الفكي ولا ذاك الفرو بوغورن كان مزيان وتفرو راه ماشي 600000 راه ثنيعكشن ناض 600000 راه ثنيرفدن ولكن دايا تسعه دايا ماشي البلديه دايا غد فكا ليطا يعني كوني ماذا بيا اللي جانا كيخدم 600000 لا اسمع زكا ان شاء الله تنسعد دينا 60 3 مليون امني هني امي خدام النظام خاطر 600000 ماشي داينا ديالكش نخام واحد السيماني سي 600000 ودي تعكيش انت راه مستحيل فما فيك مس الحسن لو كان هذاك دينار ولا في بربر تي في ديال زعما في مناطق وين باش هادينا بربر تي في دايور راح ورسنا خدمه هاد ليميسيون ديالنا يمكن ندير يعطيكم الصحه كثيرا ممكن يغد عاون من غير في غرين ميم الشعب ما يولي تتصل لا تلفزيون هذاك بربر تي في دايور ديال الجهه كاين تغيوان تنحنف تقدر لا تلفزيون بربر تي في بالبزاف حملت توالينت الو راك تعاون منكم تعاون الشعب حملت سي لا تلفزيون حملت خاطر تقبايلي ذاكي خاطر في الزودروس خاطر تسد على ذاكي يكون يا وندينا يعطيكم الصحه وقيله تيكل تمزكارو
ويدوس مكا الميت عطلم الميري سعدا 5 سنين يروح غورسنا الميت فرنسا يكونوا يدوسي مالا عرضا يراق لك ذاك كان الجهه كان غتضغط وفان تزوروهم في غيوانين كي سورتو في غيوانين يخصن محنيف ما غيوانين كل جيران كاين خص انت مليح سورتو حنيف تخص تغيوانتي لان تستحق المعاونه ماشي لا تلفزيون ماشي لي جورناليست ماشي لا ولايه ماشي الدوله باش ثوالي الما تسواليان هكا خاطر لي زيكري دي فوت نقارنا ما راه هو لينا كادي لا تلفزيون ديريكت زران بلي الميري تعقد في دارت الناس تعقد في طيوان الناس ان شاء الله هذيك نكملوا غلي لا تلفزيون بربر تيفا هو اللي نتفكن نكدما او يتكلم اليه ان شاء الله اولي كان قالوا سمثا اولي وان قالوا يعني نعطيكم الصحه كوني لا تلفزيون بربر تيفي نتمناو النجاح وان شاء الله وندير كي غير دو غالم نسعى ان بروغرام سعداوي صالح لوماجي سعداوي صالح لو 4 جويي سعداوي صالح دميس نحنيف دميس قصراي يظلي دايور سيور كلمي ذا خميس تنخدم لو 4 قلق معروضي شي ثوره غاد كوفريم الكالاني واش نهضر فريد فراقي ان شاء الله تنسى ديالك يفكاو دواء فريد يفكانا دواء فريد اديس ان شاء الله.